هاي السيارات صعدت لي فوق. جبل سنام على الحدود الكويتية العراقية. يعني هذه ما شاء الله، هذا البيكاب سلق الجبل، سلق الجبل. شي ما شاء الله، الله يستر عليك. جبل سنام، هذه عوائل هواية جاية، مزارع، ماكو هنا مزارع، مزارع هواية، احتفالات الظاهر موقع سياحي هذا. هذا الافنجر دراجتي توصلني وين ما اريد. جبل سنام، جبل سنام هذا اللي هو قريب على صفوان، على الحدود، منطقة حدودية هذه. إن شاء الله من انتهي من هذا راح اصعد انا على الجبل، دبان التم علي. من انزل من الجبل انه بروح لصفوان، بعدين للزبير، وثم للبصرة ابات بيها. تحياتي.